بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أجنحة
ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له وهو العليم الحكيم. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنا تؤفكون. وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك وإلى الله يرجع الأمور. يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. الذين كفروا لهم عذاب شديد والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة
فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم بما يصنعون أفزين له سوء عليه فرآه حسنا فإن الله يضل من إن الله عليم بما يصنعون والله الذي أرسل الرياح فتثير كذلك النشور والله الذي أرسل الرياح فتثير كذلك النشور من كان يريد العزة فلله العزة جميعا من كان يريد العزة فلله العزة جميعا إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه
والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور. من كان يريد العزة فلله العزة جميعا إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه. والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور. والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا. والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا وما تحمل وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب. إن ذلك على الله يسير. والله خلقكم وما يعمر
إن ذلك على الله يسير. ولا يستوي ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون إليا وترى الفلك فيه مواخر ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. والذين تدعون من دونه ما يملكون
ولا ننبئك مثل خبير يا يذهبكم ويأتي بخلق جديد وذلك على الله عليم. صدق الله العظيم.